السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم خياتي؟ مرحبا بكم في قناة أم يونس الجزائرية، أم يونس ديزاد، اللي تتمنى لكم عيد سعيد وصيام مقبول وذنب مغفور ان شاء الله. حبيت نشارك معكم نهار اللي قبل العيد، بما انه يعني اكملنا الصيام 30 يوما والحمد لله. اذا كاين تحضيرات زدناهم في هذا اليوم، بطبيعة الحال تجهيزات باقي الحلويات، يعني تزيين. نظن معظم مازال عندهم شغل. اذا انا هنايا اليوم سيقت هكا، جوزت تجويزه خفيفة، مع انه كنت جوزت من قبل، درت حسابي. اليوم قلت نزيد هكا نفحفح الحالة، يعني غير بو خفيف كيما راكم تشوفوا. اسبيريت الحالة ما وريت لكمش، وجيت تجوزت كامل بهذا ال balai هدايا، balai magique، بزاف هايل. الشرشوبه هدايا اللي يقولوا له، يعني لقيته هو احسن واحد بالنسبة للكامل اللي جربتهم. يعني هذا bien ديريه في ال mouche à balai، وعندك بيدون هذاك تعصري à main directement، يعني تعصري غير هكاك بيدك، taper بيدك او يتنعصر شوية صانيبو، والحالة تفحفحت. الله الله. كي كملت هنايا رحت ن profiter هنا انا في الصباح، رحت للحلويات واش بقى لي. كنت درت les sablés، البقلاوه واجدة يعني مقبل، parce que كنت دايرتها داخل cuisinière، بعد دوكا حقيت cuisinière صافي، خرجتها هنايا كيما راكم تشوفوا معسله وكلش واجدة. دوكا هنا نغلفها papier film ونخليها. جات ما شاء الله. ما شاركتش معكم، يعني تقريبا نفس الوصفة اللي حطيتها في قناتي عندها أعوام. الصابلي نص واسيتو لصقتو بالمعجون، ونص لصقتو بهذيك واسمها اوبتيلا، هذيك pâte à tartiner. وكنت تشوفوني نواسيلو الشوكولا، نقلاصي فيه بالشوكولا. هاوليك الديكور اللي درت simple هكا، شوية خطوط شوية منا، المهم شوية شوية. انا ما نحبش بزاف البريستيج في الكاطو وعفايس هذوك اللي ما ينتكلوش، ما نحبهمش، و même مطليه ما نحبهاش، يعني لا انا لا العائلة تاعي صافي ما نديرهمش. بعد ما كملت و débarrassit الحالة كامل، تما رحت هنايا لهادو les cuisses، درتهم هكا بال chalumeau كما راكم تشوفوا. هذه فكرة مليحة، يعني هذا اللي نديرو به، اللي نواسو به السكر ولا نستعملوه في الدجاج تاني، بلا ما توسخي la cuisinière تاعك ولا طابونه تاعك. شوفوا كيفاش يخرج ما شاء الله هكا، ونغسلوهم ونقوهم. bien sûr رحت ندير هنايا jus تاني، بما انه على بالكم بلي مازال كاين تشينا، alors ن profiter و فيها. دخلته يبرد وجيت هنا نوجد البريك تاعي. بعد ما وجدت la farce، بطاطا هنايا درت لها ثوم ومعدنوس شوية فلفل كحل و viande hachée تاني، قليته مع شوية بصل والثوم، ودرت له شوية معدنوس وشوية فلفل كحل تاني. هذا هو البريك على بالكم عادي نديروه، ما جيتش نوريكم برك، حبيت نشارك معكم كيفاش كان يومي. راني عيانه يا بنات وراني نجري والفيديو راح يلحقكم retard، mais معليش حبيت نشارك معكم، منها تبقى ذكريات في قناتي. واش راح نقول لكم البنات، est-ce que وجدتوا روحتيكم، اهتميتوا شوية بنفوسكم. انا هكا يد في الطياب ويد في الكاطو والشغالات، mais تلقاوني دايرة ماسك في وجهي ومنا، يعني ما خليتش روحي، يعني لازم هذوك les masques الطبيعيين لازم نديرهم في البيت هكا باش تكون البشرة تاعنا يوم العيد مشرقة اكيد. Bien sûr نفقسو حبيبه تاع البيض ونخلوها في الوسط، نديرولها شوية ملح ونغلقو كل وحده كيفاش تغلق. انا عندي زوج طرق، نغلق بهذه الطريقة ونغلق بالطريقة الاخرى اللي من بعد تشوفوها. هنا اللي يحب نص طياب يقوي هكا النار متوسطه ويقلي، واللي يحبها طايبه حبه بيض تاعو يعني نقص للنار شوية. كما تقدروا تفتحوا هذاك الصفا تحلوه هكا شوية و ديروه. هاي لك هذه la couche، هذه تاني الوريقات اللي درتها من الفوق زدتها زياده، هذه باش يبقى لكم croustillant ويعني ما تدباش الورقة تاعكم. سمحوا لي خياتي، صوت التنهاد والبوس تاع يونس، يعني راني نمونطي في la voix وهو قدامي، راكم تعرفوا. هنايا كان عندي هذا السورين تاني، درتو في la friteuse بعد ما دوزنتو، درتو يطيب، جا ما شاء الله. الحمد لله على نعمة الله عز وجل، والحمد لله اللي طولنا ربي في عمرنا وصمنا رمضان، والله يتقبل منا إن شاء الله. بعد ما كملت وديباراسيت والماعن واستعفيت تاني، هنا في الليل كما راكم تشوفوا كان عندي تاني هاد الكاطو، هادوما هذا كاطو تاع سنيكرز، درتو ال fond وجدتهم، ومن بعد درت شوية شوكولاتة اختاني، ومن الفوق هذيك crème caramel، هذه وجدتها في البيت، يعني توفيا كراميل خدمتها في الدار عادي، بشوية crème fraîche، بالسكر يذوب يولي كراميل، ومن بعد نزيد له crème fraîche ومغرفه مارغرين هكا. وكي تبرد حمصت هادو المكسرات، شوية noix de cajou، شوية لوز والكاوكاو، وخلطتهم يعني معها حتى تحصلت على هاد الحشو. ومن بعد ديك كاين اللي درت لهم شوكولا هكا، طليتهم بالشوكولا، وكاين غير ندير لهم غير زيكزاك هكا بالشوكولا، باش اللي يحب شوكولا بزاف ياخذ هادي، واللي يحب هكا شوية شوية ياخذ اللي ما فيهاش بزاف شوكولا. انا toujours la pâte نقص، soit تاع الصابلي soit تاع هادو، نقص في السكر باش هكا طيح لي سوا سوا وما يجوش يقهموا، جاو سوا سوا في السكر. كي تاكلي تحسي السكر هذاك هو، يعني بالشوكولا بهذوك هذاك الحشو سنيكرز بال la pâte جا juste juste. c'est pour ça لازم ما نديروش la pâte حلوه. كي نديرو صابلي يكون فيه شوكولا ونلصقو soit بال caramel soit بالمعجون باش ما يجيناش بزاف حلو. هاوليك هنايا درت في هاد العفسة اللي هبلتني، يعني حتى درت لها سيلوفان باش حكمت كل دقيقة طير ودير يديكا. هيا مالاتك زيرتها هكا بسيلوفان من الداخل كيما شتو، واني نوجد فيها. هنا في السهرة هبطنا شوية، تمشينا لتحت بعد ما لعب يونس، كانوا شوية الألعاب، ومن بعد كلينا هنا بيتزا، يعني كانت سخونة مليحة. وهنا نقول لكم عيدكم مبارك وكل عام وانتم بخير، ونتلاقاو غدوة ان شاء الله باش نوريكم غدوة ولا غير غدوة ان شاء الله ندير لكم فيديو تاع يومين تاع العيد ان شاء الله، كيفاش جوزتوا وملابس العيد تاعي وتاع يونس. نتلاقاو غدوة ان شاء الله، عيدكم مبارك، سلام.